شنو الاغنية الحلوة اللي بدربك؟ يعني هو انا كثير احب دندنها هواية. والله احب انا رياض احمد، تربطني به علاقة روحية اولا. صديقك؟ علاقة عائلية تربطني به، اي نعم. مرة اقول لك منو بالعراق ما يحب رياض احمد؟ اي رياض احمد نهر ثالث ايضا يعني. أكيد. إيه يعني أكيد. الله يرحمه ويحسن اليه. تمام. يعني كل اغانيه جميلة، بس اني احب اغنيته مرة ومرة. شو تدندن منها؟ مكتوبة شي: من تزعل توحشني الدنيا واتصور غيرت ظنونك ظنونك، ومن ترضى. يعني ما وصل الصوت يعني. لا حلو الصوت، حلو الصوت، وانا ادري بيه. سامحونا خاف الصوت يعني. لا.